هل الدعامة هتأثر معايا على البروستاتا، هتأثر على مجرى البول، هل في مشكلة ان انا اخد علاج بروستاتا بعد عملية الدعامة، والاهم بقى هل انا ممكن اعمل منظار للبروستاتا او استئصال للبروستاتا بعد عملية الدعامة، ولو هيتم ازاي. عشان برضو اشرح لكم محتاج ان انا اشرح التشريح بتاع الجهاز التناسلي. لو فتحنا منطقة الحوض بالشكل ده التركيب التشريحي بتاع منطقة الحوض بالجهاز التناسلي. دي المثانة اللي هي حوض المية اللي بتجمع فيها البول. تحت هنا البروستاتا، وبعد كده بيعدي من خلالها مجرى البول ويطلع لبره. فاللي تحت ده مجرى البول. التجويف اللي فوق ده اللي هو الجسم الكهفي ده اللي بيركب فيه الدعامة. زي ما حضراتكم شايفين هو منفصل تماما عن مجرى البول. فتركيب الدعامة ملوش أي علاقة لا بالبروستاتا ولا بمجرى البول. فالدعامة بتركب في مكان بعيد تماما عن البروستاتا ومجرى البول. فمريض البروستاتا اللي عنده مشكله في البروستاتا كانت موجوده قبل العمليه هتفضل موجوده بعد العمليه، اللي ما كانش عنده مشكله مش هيبقى عنده مشكله بعد العمليه، واللي كان بياخد علاج بروستاتا هيفضل ماشي عليه. فالعمليه لا هتفيد ولا هتضر بالنسبه للبروستاتا او مجرى البول. طيب المشكلة ممكن تكمن في ايه؟ ان لو مريض عامل الدعامة وبعد سنة او 2 او 5 او 10 ابتدى يجيله تضخم في البروستاتا لدرجة ان العلاج مش جايب معاه نتيجة واحتاج يعمل منظار للبروستاتا. كل المناظير المتاحة بتعتمد على فكرة ان هي ليها طول معين، انا بقدر اخش من مجرى البول لغاية ما اوصل للبروستاتا واستأصلها. وفي الحالة دي هو بيعتمد ان العضو الذكري قصير ورخم فبيقدر يضغط عليه بالمنظار عشان يخش جوه. مشكلة مريض الدعامة طبعا ان حجم العضو كبر وطول، بالذات لو هو مركب دعامة مرنة مش دعامة هيدروليك. فطبعا العضو بيكون حجمه كبر وطول، يجي المنظار يخش ما بيقدرش يوصل للبروستاتا. فدي دايما المشكلة اللي بتواجهنا عند مريض عنده بروستاتا محتاجين نشيله او نستأصل له البروستاتا وهو اساسا مركب دعامة. كانت الطريقة الشائعة او اللي موجودة ان بيضطر الدكتور انه يعمل فتحة من هنا كده في المنطقة دي، يخش بيها على مجرى البول ويشيل منها البروستاتا ويطلع بالمنظار ويعتمد ان الفتحه دي هتقفل بعد كده. بس طبعا دي حاجه خطيره شويه لان احنا بنجرح مجرى البول وبنفتحه، ممكن ما يقفلش بعد كده وممكن يفضل مفتوح على الجلد، او حتى لو قفل وارد جدا يحصل ضيق في مجرى البول في المنطقه دي. الحقيقه احنا هنا في دار الذكوره تجلبنا عن المشكله دي ان احنا عملنا منظار مخصوص اطول من المنظار الطبيعي بحوالي 15 سم. ده عشان يقدر يساعدنا ان احنا نخش لغايه جوه ونقدر نستأصل البروستاتا بامان من غير ما نحتاج نجرح مجرى البول ولا حاجه، من غير ما يبقى فيه مشكله لمريض مركب الدعامه المرنه. المنظار ده الحقيقه اتعمل لنا مخصوص في المانيا من شركه متخصصه، وده شكله زي ما حضراتكم شايفين. ده مش الطول الطبيعي بتاع المنظار، احنا الطبيعي المنظار بيبقى لغايه هنا كده، احنا كل ده طول زياده. دي العدسه بتاعته، ودي الوركينج إليمنت بتاعته. بتركب كده، ودي العدسة بتركب هنا. فبقى عندنا منظار طويل طوله يقدر يعمل البروستاتا من خلال مجرى البول عادي خالص زي اي شخص طبيعي لمريض مركب دعامة. فاحنا من الاماكن القليله على مستوى العالم اللي عندهم منظار بالحجم ده نقدر نتعامل بيه مع اي مريض مركب دعامة ومحتاج يستأصل البروستاتا او محتاج يعمل منظار للمسالك البولية لاي سبب، لا قدر الله ورم في المثانة، حصوة في المثانة، عايز يركب دعامة في الحالب، عايز يشيل حصوة من الحالب. احنا من الاماكن القليله في العالم اللي عندها منظار بالطول ده.